السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا وياكم فيديو جديد من قناة فنون واحد عراقي. اليوم هذا الفيديو ردة فعل على مقاطع memes عراقي، واحنا العراقيين مشهودة لنا بال memes. خلينا نشوف اول فيديو. لما افتح مشروع او اقلد الارتراك، حتى ما كاتب عدل، على اساس يريد يكتب اتراك بس خطأ بال keyboard، keyboard عنده خطية شمار. سلم لي. ما هو الحيوان صاحب اطول رقبة؟ صاحب اطول رقمه؟ رقبة. بقول لك شو رقبة يا رقمه؟ الاسد. يعني بشارك شنو الزرافة؟ الزرافة تدق بالزوية خطية، تلطم حطوا عليه راس اسد. بس المصمم مبدع، جاب راس الاسد خلاه على الزرافة. هاي تاليتها احنا العراقيين، الله وكيلكم نجيب ناس من الشارع ونحطهم نسويهم اعلاميين. اول مرة اشوف احد تجيبه ام الركب. تجيه مو تجيبه، تجيه ام الركب. والله خلينا نشوف نعيده. كله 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 علي وياك حجي، علي وياك، قول يا علي، قول يا علي وادخل. الله الله طول بالك طول بالك. سلامات لو عابر مشي احسن. سلامات. اي والله صدق لو عابر مشي احسن لك. شكرا حبيبي. ايمن يلا اريدك تسجل ان شاء الله. خلينا نروح ان شاء الله. شنو الوضع؟ اوه شو بيها؟ ما افتهم شيء من المقطع انا. ما ادري افتهمتوا انتم ما افتهمتوا، كل شيء ما افتهمته من المقطع. لو تاركه ينزل لوحده افضل. خلينا نشوف والله. ليش ال memes العراقي جودتهم كلش تعبانة؟ ماكو انسان مخليه على جوده 1080، اعلى شيء اعلى شيء، بس الجودة كلش تعبانة. صدق كذب كسر ظهره. وانت مسوي نفسك متاثر بالنصيحة عشان يروح اللي ينصحك. والله نشوف شيء. اي والله صدق غلس نبغى تصير بي انا والله. شخص ينصحني وش اقول لك انا متاثر، حجي اسلك له اي صحيح صحيح، ونظرات لا ارادية، يعني نظرات لا ارادية، بس اريد يسكت حتى يروح من يمي. سوي نصيحتك طولت فيها. سلامي على الرشاقه. انا اخوك اسد توانيك ولا هالطفره شيني اسد شاب بطل ينقذ العالم من الموت. كله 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 صدق كذي عم العالم ب 2000 دينار راح مدينك. راح انطيك حلاوة كزخيه، جربها قدام، جربها قدام الكاميرا. راح انطيك رايي. طلع من الاسلام عن ود الاسلام. يعني بدون مجاملة. بالعافية بيها حليب خنزير. خرب. جيت امي من السوق اشتريت لها حذام متواير. جايبه اليوم خيارات. ولك هاي امك هيك تروح تطلع بهذا حذاء هذا لو حجي بالسرعة شيء يصعد لي. وين امها خطيه من الباب ما تقدر تمشي، ما تقدر تطلع. الله وكيلكم. شوف امها يلا الله يعطيه الصحة والعافية. بس خلنا حاكيك من ترسب وتنهزم من بيت عمك. اي والله انت وعمك. خلينا نشوف والله عمك. بس خلنا حاكيك خلنا حاكيك. شو خليتي الينا. ايه بالفصحى يدي كتلة حجي. شو ماكو محمد دخلنا عمك يسلك لك. بس البابا يريدك. اي نعم ياتي الي يعني خليجي. ايه عراوي النبي عربي. وأعطيه 25. انا اخوك 25 فوق، ايه 25 ما فوق الرسوب. عليه ابو الله، ابو الله العظيم. إيه. لعن على الوالدين ابو الله. يا ابن الكلب. لا. يا مهند. لا مستحيل. مستحيل لا. لك السيد يشرفك. شيء تبي ولا قاعد شو صدق كذي بخطيوين. ابو دراج يدور على صاحبه. صاحبك وراك ورا حاول خطيه يدور عليه وين؟ شنو طب زوز؟ هي لحظة ادراك جت شافه. حياة دائما تعاندني. انا اخوك الطفل شاليه صدق. شوف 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 هذا، شوف انا اخوك. لو كمل الحجي قام، هي قام عادي ولا يهمه. والله صدق هاي ليش عود من يجيكم خطار تريد تسلم عليهم ما تعرف شنو يصير بيك، تتخربط، خاصة اذا ما شافهم فترة طويلة تتخربط، معاني ادك كلها وجهك يفلت، رجليك ما تقدر تمشي، شنو والله ما تدري. ادري وين طاب النقطة مال الجيش. يا ناس روح حالي راح تطير الشمسية، انا اخوك طار بيه الاغاني صدق. راح اسوي لكم اليوم سمك شوي. ايه على الحطب. الشوي على الحطب، كسر من هاي الحطب. من هاي الحطب نكسر من عندنا. كسر حجي، ايه كسر حجي. هسه متوازي. متوازي حجي. صعب التحدي. هاي اللقمه بعد كبرها. هذا وضعيته شنو وضعيته؟ وين ما طب تيك توك اشوفه. ادري هذا ظل يكسر على امير بروز، امير بروز كان ياكل 10 كيلوات، هذا ياكل 20 كيلو تمن. وينكم بشر ياكل 20 كيلو تمن؟ احلى لقمه لعيون المتابعين. ايه المتابعين. حطوا like، قال لعيون المتابعين، حط like. ايش فيها؟ سبايدر مان هذه. سبايدر مان من باب الشرجي. دير بالك دير بالك دير بالك سبايدر، دير بالك. سلم لي. انا اخوك. ايه هو هسه شنو وضعيه مفعول وشق لك هاي الحركه يعني مخطط لها. وانت غير طحيت. رجلي ظلت توجع خطير. يلا حبايب قلبي، الى هنا وصلنا لنهايه الفيديو. لا تنسى ال like والاشتراك بالقناه.